كل 10 ايام بنقعد القعده دي. كان اول مره يحضر كامل ابو علي، وعلى فكره كلها كانت عابره. يعني ايه؟ احمد مجاهد جه، مصطفى يونس جه مع حفظ الالقاب للجميع، عمرو الجنايني جه، دكتور عماد عوض الله جه. ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده؟ ده ايه السخافه؟ ايه البواخه دي؟ ده انت بايخ قوي يا اخي، ده انت رزل قوي يا اخي. انت هتقول لي اقعد فين واقعد مع مين واقعد ليه واتكلم فين؟ انت مالك انت؟ وانت ايش اخشاشك يا اخي؟ وانت ايش حشرك يا اخي؟ وانت كمان هتعد عليا انفاسي؟ اقول لك انت بتقعد فين؟ وبتأجر شقق فين؟ وبتروح فين وبتعمل ايه؟ اقول لك انا؟ تحب اقول لك بالادله والمستندات؟ خلاص، ان الله حليم الستار. انت حر، ماليش دعوه. خليك انت ورا الطريقه دي، مش شغلتنا. تتكلموا على المحترمين تتكلموا باحترام، تتكلموا عن الناس الكبار الافاضل تتكلموا باحترام. انا عايز اقول لك هم دول هيعملوا ايه؟ ده لو هنا بريده هيعرف يتدخل في حكم المحكمه الفدراليه، ده انا احطه نائب رئيس جمهوريه الصبح. الراجل اللي بيمشي المحكمه الرياضيه زي ما هو عايز، وبيمشي الفيفا زي ما هو عايز، والمحكمه الفدراليه السويسريه زي ما هو عايز. ده وحش، ده وحش الوحوش. ده انا اخلي الرئيس مرسي يحطه نائب رئيس جمهوريه الصبح. في ايه؟ في ايه؟ في ايه بجد؟ في ايه؟ ايه تقول الدم ده؟ والرخامه دي يا اخي؟ يا ساتر. ده ناس عارف الحشري؟ هو ده الحشري، يقول لك حاطط مناخيره في كل حاجه، والناس خايفه اصل العيال، واصل مش عارف ايه، واصل ايه. يعني انا خارج من البيت اقول له بعد اذن حضرتك، اعمل له رساله على الفيسبوك: تحب حضرتك النهارده اروح اروح شغلي ولا ما اروحش؟ اتحرك من الشارع ده ولا لا؟ اقعد في القعده دي ولا لا؟ اقابل عمرو الجنايني ولا لا؟ اقعد مع كامل ابو علي ولا لا؟ اقعد مع هنا بريده ولا؟ انت مال امك انت مالك؟ وانت مال شكلك؟ وانت مال اهلك؟ انت مالك انت؟ مش شغلتك انت خالص، مش حدوتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص. لا شغلك ولا شغل الست والدتك ولا شغل حد خالص. مش موضوعك انت خالص انت، لا انت ولا غيرك. ايه ده؟ ايه قله الذوق دي؟ وايه البجاحه اللي احنا فيها دي؟ ده حاجه عجيبه بصراحه والله.